أحببت أن يسمع الرب صوت تضرعي لأنه أمال أذنه إلي فأدعوه كل أيامي، لأن أوجاع الموتى اكتنفتني وشدائد الجحيم أصابتني. ضيقا وحزنا وجدت وباسم الرب دعوت، يا رب نج نفسي. الرب رحيم وصديق وإلهنا يرحم، الذي يحفظ الأطفال هو الرب. اتضعت فخلصني، ارجعي يا نفسي إلى موضع راحتك، لأن الرب قد أحسن إلي وأنقذ نفسي من الموت وعيني من الدموع ورجلي من الزلال. أرضي الرب أمامه في كورة الأحياء. أمنت لذلك تكلمت، وأنا اتضعت جدا. أنا قلت في حيرتي أن كل الناس كاذبون، بماذا أكافئ الرب عن كل من أعطاني؟ كاس الخلاص آخذ وباسم الرب أدعو. أوفي نذوري للرب قدام كل شعبه، كريم أمام الرب موتى قدسيه. يا رب أنا عبدك، أنا عبدك وابن أمتك، قطعت قيودي فلك أذبح ذبيحة التهليل. وباسم الرب أدعو. أوفي للرب نذوري في ديار بيت الرب، قدام كل شعبه في وسط أورشليم. اللهم باسمك خلصني وبقوتك احكم لي. استمع يا الله صلاتي وانصت الى كلام فمي، فان الغرباء قد قاموا علي والاقوياء طلبوا نفسي، فلم يجعلوا الله امامهم. هوذا الله عوني والرب ناصر نفسي، يرد الشرور على اعدائي. بحقك استاصلهم فاسبحوا لك طائعا، واعترف لاسمك يا رب فانه صالح، لانك من جميع الشدائد نجيتني وباعدائي
نظرات عيناي. هللويا. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يطؤونني. أرسل الله رحمته وحقه، وخلص نفسي من بين الأجبال إذ نمت مضطربا. أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفعوا على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحنوا نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي. أسبح وأرتل في تمجيدي، استيقظ يا نفسي استيقظ، أيها المزمار والكسار. أنا أستيقظ مبكرا أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى سحاب عدلك. اللهم ارتفعوا على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. استمع يا الله طلبتي، واصغي إلى صلاتي. من أقاصي الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي. على الصخرة رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو. فأسكن في مسكنك إلى الظهر، وأستظل بستري جناحيك، لأنك أنت يا الله استمعت صلواتي. أعطيت ميراثا لخائفي اسمك، تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظانه، هكذا أرتل لاسمك إلى ظهر الدهور، لآفي نزوري يوما فيوما.
عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج. نبارك اسمك، كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أردد لك، لأنك صرت لي عونا وبذلي جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرف في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمارتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشاه جميع أقطار الأرض. التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتدوا إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما
الإيمان، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليكن في كل حين محبو خلاصك. فليتعظم الرام، وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني. أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرام. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوان، ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في واد البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع النام. يسيرون من قوة إلى قوة يتجلى. رضيت يا رب عن أرضاك، رددت سبي يعقوب، غفرت أسامي شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخط غضبك، ردنا يا إله خلاصنا، واصرف غضبك عنا. هل إلى الأبد تغضب علينا، أو تواصل رجزك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحيينا، وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك، وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقدسيه وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه. ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاسما، الحق من الأرض أشرق، والبر من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات
وأرضنا تعطي ثمرها. البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته. آمين يا رب. أذناك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا. احفظ نفسي يا رب لأني بار يا إلهي. خلص عبدك المتكل عليك، ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ النهار كله. فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ووديع ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. أنصت يا رب إلى صلاتي وإصغي إلى صوت تضرعي. في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني، فليس لك شبيه في الآلهة يا رب، ولا من يصنع كأعمالك. كل الأمم الذين خلقتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب ويمجدون اسمك، لأنك عظيم وصانع العجائب. أنت وحدك الإله العظيم، اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك، ليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي، وأمجد اسمك إلى الأبد، لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم أن مخالف الناموس قد قاموا علي، ومجمع الأعزاء طلبوا نفسي، ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامهم. وأنت أيها الرب الإله، أنت رؤوف ورحيم، أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق. انظر إلي وارحمني، أعطي عزة لعبدك وخلص ابناء أمتك. اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضيا فيخزو، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. أساساته في الجبال المقدسة، يحب الرب أبواب صهيون أفضل من جميع مساكن يعقوب. أعمال مجيدة
قد قيلت عنك يا مدينة الله. اذكر رهب وبابل اللتان تعرفانني، هوذا القبائل الغريبة وصور وشعب الحبشة. هؤلاء كانوا هناك، صهيون الأم تقول أن إنسانا وإنسانا ولد فيها، وهو العلي الذي أسسها إلى لبان. الرب يحدث في كتب الشعوب والرؤساء، أولئك الذين ولدوا فيها، لأن سكن الفارحين جميعهم فيك. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط منكبيه يظللك، وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة. يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات، وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل، ومجازات الخطاط تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي. جعلت العلي ملجأك فلا تصيبك الشرور، ولا تدن ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلاك. تقطع الأفعى وملك الحيان، وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي أتكلا فأنجيه، أرفعه أستره لأنه عرف اسمي، يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده، ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. الرب قد ملك ولبس الجلال، لبس الرب القوة وتمنطق بها، لأنه ثبت المسكونة
فلن تتزعزع. كرسيك ثابت منذ البدء وأنت هو منذ الأزل. رفعت الأنهار يا رب، رفعت الأنهار صوتها، ترفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة. عجيبة هي أهوال البحر، وعجيب هو الرب في الأعالي. شهادات صادقة جدا لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول الأيام. هللويا.